أخي مو شرط الناس يعاملونه بشكل جيد. إيه بس أنا عاملهم بشكل جيد. إيه مو طيب بس مو بالضرورة. بعض الناس يزعل، واحد عاملني بقلة أدب وأنا اللي كنت، يا أخي هي الحياة كذا. في ناس راح تعاملهم بشكل جيد ويعاملونك بشكل جيد، وفي ناس راح تعاملهم بشكل جيد وراح ما يعاملونك بشكل جيد ولا يعاملونك بشكل مو جيد، وفي ناس راح تعاملهم بشكل جيد وراح يضرونك. هذه الحياة. انظر للحياة بواقعية بدلا من أن تنظر للحياة بمثالية. الناس يقول لك يجب أن تكون علاقاتي جميعها سليمة. مو شرط. بعض العلاقات تزداد قوة، بعض العلاقات تضعف، بعض العلاقات تنقطع، بعض الأشخاص يظهرون في حياتك، بعض الأشخاص لا. بعض الناس يدخل في حالة من الاكتئاب حالة لأن علاقته انقطعت. انظر الحياة بواقعية ونبدأ نمسك القوانين واحدة ورا الثانية، نشوف ونعطيها نسبة مئوية لكل شخص. القانون هذا اللي أنت قاعد أقول لك إياه، كم نسبة المئوية اللي أنت تعتقد فيه؟ والله بعضهم 100%. 100%. كل ما اقتربت 100% حالتك أسوأ. إن يجب أن يرضى الناس عني. كم بالمية هذا؟ ترى 100% بعضهم. وهذا قانون قاتل. لأنك لا يمكن للناس أن يرضوا عنك دائما. لم تحدث للنبي عليه الصلاة والسلام. وخذ قوانين كثيرة. يجب أن يتصرف الناس بالطريقة التي في ذهني. يا أخي مش بالضرورة. لا، كيف أنا قلت لهم كذا وعملك وأنا ما توقعت كذا. يحدث مشكلات في الشخصية. عدم وضع الحدود مثلا. شنو قصدك في الحدود؟ لابد أن يكون الإنسان لديه حدود. وهذه مشكلات مثل المثال اللي أنت ذكرت له، أو الموظف اللي أنا شفته ذاك في الشركة أنه ما كان عنده حدود. كيف حدود؟ يا أخي أنا صباح الجمعة ما أحب أحد يتصل علي ولا أرد على أحد. هذه حدودي. أنا يا أخي ما أحب أحد يمزح معاي بيده. أنا يا أخي لما تقول لي لفظ ما يعجبني، ترى هذا اللفظ ترى ما يعجبني، رجاء لا تقول لي إياه. تصغر اسمي ولا تعطيني كنية ما هي كنيتي، ترى ضايق. أنا يا أخي وجبة الأكل حقتي ما أحب أنك مثلا تأخذ بيدك. في حدود أنا أضعها للآخرين. إنه هو بدأ ينتبه لنفسه. حركة إني أنا أشوف إيميلي في كل وقت، إني ما عندي مكافآت للنفس، إني أشيل وقتي أو أروح لا، عليها دراسات، هذه عليها بحوث علمية كيف إنها أثر على الإنسان. ما لم تنتبه لنفسك فلن تستمر طويلا. انتبه من الاحتراق النفسي. حتى إحنا في العيادة النفسية نعطي واحد ما يسمى بورقة المكافآت، إنه يكافئ نفسه. إن كل ويكند عندك يومين لازم تكافئ نفسك فيهم. خلينا نحط جدول للمكافآت 1 2 3 4 5 ونوزعها على الجدول هذا، وياخذ الجدول معاه يطلع برا العيادة ويطبقها ويرجع لنا الجلسة الجاية نسوي قياسات، نلقى والله المستوى الاحتراق النفسي نزل، المستوى إذا كان عندك اكتئاب نزل، المستوى. تحتاج أنك تحافظ على نفسك. الآلة الطابعة إذا شغلتها أكثر من اللازم تتعطل. بس ترى تقدر، أدري أنها تقدر الآلة أنها تطبع، بس مو صحيح. شفتها تحتر طف الفكرة. أنت العمل ياخذ منك، فأنت هذا الجسد اللي أنت جالس تشغله حافظ عليه. يعني خطط للويكند. لا، العمل ينتهي في يوم الخميس مثلا، خلاص جمعة سبت هذه إذا أنت عطلتك جمعة سبت، خطط أنك أنت تسترخي فيها، تستجم فيها، تقضي فيها وقت أنت وأبنائك، تقضي فيها وقت أنت وأصدقائك، تقضي فيها وقت أنت ونفسك. كل إنسان فينا يا أخي العزيز يمر بأوقات تدهور حالته النفسية، ويمر بحالات صعبة، ولا يستطيع الإنسان أن يمنع نفسه عن أحيانا يتشكى. هذا ليس أنك شخصيتك كذا، هذا أنت مريت بظرف جعلك كذا. يضايق من نفسه جدا لأنه خاف. أنا الشخص القوي خاف يا أخي. الشخصية القوية هو الذي لديه القدرة على التأقلم مع الضغوط حوله، سواء بمشاعر أيا كانت الضغوط، مواقف، مشاعر إيجابية، مشاعر سلبية. هو أن يتحرر من التفكير الغير واقعي. إذا كان يملك تفكير واقعي، إذا لديه مهارات التأقلم في التعامل مع الضغوط، يصبح شخصية قوية. وقت الحزن يحزن، وقت إنه يتعب يأخذ الراحة، يكافئ نفسه، عنده قدرة على التواصل مع الآخرين، وعنده حدود